كان في آية في القرآن شغلت دماغي جدا، وقعدت أعمل عليها أبحاث كتير. وكلمة أبحاث مش معناها أبحاث بقى معملية، بجرب وأشوف وأجرب وأشوف لغاية ما جبت نتيجة. الآية بتقول إيه؟ وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. معناها بالعامية كده، مش هيجيلك ألم ولا معاناة ولا أي درجة ألم لو أنت نظيف ومنظف الطاقة السلبية، لأن الألم أصلا معناه طاقة سلبية. لو ما فيش طاقة سلبية مستحيل يكون في ألم. وفي التوقيت ده كنت بسافر كتير من دولة لدولة، كنت بصحى مش فاكر بقى أبعاد الغرفة أو المكان اللي أنا فيه، والدنيا ضلمة محدش يتخض من اللي أنا هعمله. فكنت أبقى ماشي مثلا كده بعمل حاجة بالليل وأقوم طق خابط الصباع الصغير ده، كان يقعد يوجع. في ايه؟ انا يبقى انا لسه ما نضفتش، لسه طالما في الم يبقى لسه في طاقه سلبيه. قعدت اجرب واجرب واجرب لغايه ما اكتشفت الطريقه دي، ومن بعدها دخلتها في الطاقه وفي المديتيشن وفي تنظيف مراكز الطاقه، وجابت نتائج معايا ساحره. ساحره بمعنى الكلمه. ممكن اقول لكم ان انا اقسم بالله ما ببقاش فاكر اخر مره حصل فيها الم امتى، ولو حصل ازود في ليلتها في يوميها مديتيشن لما انضف كله. طالما في الم يبقى في طاقه سلبيه، وده الترمومتر اللي بيعرفني لما يكون في طاقه سلبيه. طالما في الم يبقى طاقه سلبيه. بمقدار الالم مقدار الطاقه السلبيه اللي عندك، مقدار انك لسه محتاج تستغفر وتنظف. اول ما يحصل التنظيف صح، والله الذي لا اله الا هو، ان انا مره سكينه عورتني والدم نازل وما اناش حاسس بالم، وانا بحلف بالله. عشان كده اللي بيقتل في سبيل الله ما بيحسش الالم. عشان كده بيكون كونكتد وبيصلي وهو متصل بربنا، فالطاقه نازله منضفاه، ما بيحسش بالالم، لان الالم يعني طاقه سلبيه. حلو كده. وبالتالي اعملها بالطريقه دي مع النفس بصفه عامه، وهنتعمق اعمق بكتير في مراكز الطاقه حالا مع بعض دلوقتي ان شاء الله. في سؤال هنا وركزوا علشان هيبقى فيه مفاجأة. كنت هقولها بكرة بس طالما السؤال جه فانتوا تستحقوا. ما سبب القشعريرة؟ اللي حس بقشعريرة يرفع ايده. نازل ايديك في اثناء التمرين، بس هي هتزيد لما نعمل التمرينات الاكبر ان شاء الله. يلا قول لنفسك مبروك. فاكرين زملوني زملوني؟ ولسه تلاقي جسمك كده كأنه في قشعريرة كده مع حالة ممتعة أو برودة. وظائف شاكرا الجنس العضوية: تشحن الأعضاء التناسلية والمثانة والساقين، الجهاز البولي والرحم وقنوات فالوب والمبايض. وبالمناسبة مركز الجنس لو الطاقة نظيفة فيه الحمل بيكون بقمة الروعة. عايز اقول لكم معلومة خطيرة، وان شاء الله هعمل فيها فايل مكثف بإذن الله عن خدعة الله يسامح الأفلام المصرية. قولوا آمين. الله يسامح المسلسلات العربية. قولوا آمين. الله يسامح المسلسلات التركية. قولوا آمين. يجيب لك الواحدة من دول وهي بتولد وعمالة تصرخ وتصوت، فكل اللي بقى عند البنات هو برمجة اللي شافوه في التلفزيون. الحمل الطبيعي عاوز تعرفه اتفرج على الحيوانات وهي بتولد، ده الطبيعي. عشان ما حدش، انتوا بقيتوا مخدوعين. اللي حاصل بقى ان احنا الاكل بتاعنا اثر على اجسادنا، زائد ان احنا مراكز الطاقة ملوثة، زائد القناعات السلبية، فخلت الموضوع ضرب نار للصباح الباكر. معايا؟
وبالتالي لما بجد بجد، وانا يمكن في واحده بعتت لي على السناب شات كان عندها ولدت مره كانت مصيبه وكانت مرعوبه من الخلفه، ولما حضرت معانا الكورس تقريبا المره من 3 سنين تقريبا، والسنه دي ولدت وطبقت على مراكز الطاقه وبعتها شعر مذهوله من اللي حصل. بيكون في بعض الالم، وهعيد لكم المعلومه تاني، والله ما هتحس الالم لو ما فيش طاقه سلبيه في الجسم. خدوها قاعده، والله ما هتحس الالم لو ما فيش طاقه سلبيه في الجسم. الالم مقياس ومعيار للطاقه السلبيه في الجسم. الالم يعني عقوبه من الله، بس ما فيش حاجه طبيعيه بتعمل الم. الالم معناها انت عامل حاجه وطاقتك ملوثه فالالم زاد. عارفين، سوري في اللفظ يعني، عارفين لما حد عنده امساك، وده كان وصفها وهي بتضغط، لما اللي عنده امساك بيعمل تويلت وعنده امساك وبيضغط جامد، ده الضغط، فانت شايفه تلفزيون فكره بيصرخ او بيتألم، هو بيضغط عشان يخرج البيبي. معايا؟ الطلق هو اللي بيكون مؤلم شويه، بس مقدار ألمه بمقدار الطاقه السلبيه اللي عندك برضو، او اللي عندك، ايه عندك دي معايا؟ فانسى اي كلام يتقالك، طبقه، وان شاء الله الرحمن الحوامل يشتغلوا في تنظيف مركز الجذر بقوه ومركز الجنس بقوه. في التنظيف مفيش مشاكل، هو الشحن اللي هبين بعد شويه هقول لكم انتبهوا، يعني مركز الجنس مش هنشحن الحوامل وهتيجي العلامه بعد شويه. المهم هو بس النقطه في الشحن. المهم انه هيبقى بره، يعني هيبقى بره. اقول لك قصه حصلت معايا في يوم من الايام. انا بعشق البحر جدا، بحب البحر، وبحب دايما كل يوم اصحى اعمل تامل على البحر او على ميه يعني، وشجر وكده. المهم، فانتوا عارفين البيوت في مصر عامله ازاي، يعني البيوت كلها تحس جنب بعض جنب بعض، والعمارات عمارات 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 عمارات، شوارع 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 شوارع. فكنت اول ما بدات ادرس طاقه وانا في عز المشاكل وفي عز الديون والكلام ده، كنت مغمض عيني وما اتخيل البيت بتاعي وانا قاعد في شجر، وقاعد البيت ما شاء الله رائع زي ما انا عايز، وحياتي رائعه. كنت بشوف شجر كتير، كنت بحس المشاعر دي وبستمتع بيها بصوره جميله جدا. وتمر الايام وربنا يرزقني احداث وفرص تعمل تغييرات في حياتي، لغايه ما في مره ببص من البلكونه لقيت الشارع كله شجر في المنطقه اللي انا عايش فيها في القاهره. ده كان بعد 1.5 سنة من التدريبات دي. حصل مواقف واتنقلت البيت، وبعد كده نقلت البيت تاني، والبيت التاني تقريبا معايا. انا كنت نسيت بقى خالص. البيت التاني مرة كنت اللي لفت انتباهي ان انا كنت لو شفته زمان اللي كان عندي على الفيسبوك، كانت الدنيا في مصر بقت برد قوي في يوم من الايام، والناس قاعدة والدنيا برد والدنيا تلج وبتاع. فانا كنت ببص من الشباك لقيت عصفورة واقفة الفجر، سيو سيو وقاعدة بتلعب، والدنيا تلج، وكل اللي معايا في البيت وقاعدين الأوضة دافية والعصفورة بره. فقعدت أبص سمك الريش بتاعها، الريش بتاعها مفيش حاجة، مش جنب، ما يجيش حاجة جنب الهدوم اللي أنا لابسها، وعايشة عادي. فكأنها كانت إشارة إن اللي خلى ريش العصفورة يعيشها ويخليها تستحمل معناها إنك ينفع تستحمل زيها. فقمت طالع الفجر لابس تيشيرت نص كم، واقف لهم، فاكرين الصورة دي؟ فاكر واقف لهم في البلكونة. هي صورة هبلة أنا عارف، بس المهم كنت عايز أغلس عليهم. الناس كلها لابسين جواكت، كانت درجة الحرارة يا 6 يا 7 حاجة زي كده، درجة مئوية. وقلت لهم لو شفتوا سالب بقى تعملوا إيه؟ قلت مصور الصورة دي كده. فالناس بتعلق على الفيسبوك، اللي شتم شتم بقى، واللي معرفش مين، واللي اتريق. المهم من ضمن التعليقات الكتير: الله، ايه الشجر الكتير اللي حواليك ده؟ هو انت مش في القاهرة؟ شجر؟ كنت انا قاعد في البيت بقالي فترة، فاكتشفت ان في شجر، وقعدت ابص من بلكونة الشارع كله شجر. يوميها كنت حاسس بسعادة، غير كنت ناسي اصلا ان انا زمان كنت بعمل التدريبات دي. ده حصلت، قمت قاعد في الشارع في وسط مدينة نصر، قعدت اتخيل البيت وجنبي مية
وبعدين يجي لي الشيطان بقى، الشيطان دايما يدخل اثناء التدريبات عشان يخليك ترسم لربنا الطريق. يعني ازاي هيكون في ميه يبقى اسكندريه؟ لا، ما ترسمش الطريق. بيت فيه ميه ازاي؟ ما اعرفش. اوعى ترسم الطريق، اوعى تحط الطريقه اللي هيحصل. شوف النتيجه من غير ما تحط طريقه حصولها، مش شغلك. هيجي لك حاجات اروع من اللي انت هترسمه 1000 مره. ف يا عم تبقى فين؟ في القاهره؟ في اسكندريه؟ لا طبعا اسكندريه صعبه وبعيده. يا عم ماليش دعوه، ايه البيت وجنبيه ميه، واشوف ميه كده وخضره، وتلف تلف تلف الايام، ويبدا شغل يبقى خارج مصر كتير، ويجي لي شغل كبير اعمله في الامارات، وناخد قرار ان احنا ننقل الامارات العربيه المتحده، واجي هنا ونروح ابو ظبي، ونقعد نلف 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 على مكان. وقعدنا 3 اسابيع ندور على مكان عشان ننقل فيه. قعدنا الاول في شقه صغيره لغايه ما نستقر ونفهم البلد، وبعد كده قررنا ننقل، ونلف نلف نلف، والاقي فيلا على الميه مباشره، اللي كنت مصور منها سيلفيديو. سيلفيديو اللي على الميه، اوائل سيلفيديو كان تحت شباك اوضه النوم. اهلا بيكم. اهلا بيكم في الفيديو الثاني بتاع سلسلة فيديوهات سيلفيديو. سيلفي يعني سيلفي، وفيديو يعني فيديو سيلفيديو. المهم، ويطلع المبلغ اللي المفروض يدفع ضعف اللي انا كنت عامل حسابي عشانه، وابدا اركز اكتر واعمل حاجات اكتر، وربنا سبحانه وتعالى ييسر. يوم حصل حاجه كبيره قوي، كان شغل جاي من جهه تقيله جدا جدا، ويطلع المبلغ اللي انا كنت هاخده كان نفس المبلغ تكمله اللي انا محتاجه. ونقعد هناك، ويوم ما ننقل دبي، دايما لما ننقل بناخد حاجه سريعه لغايه ما نفهم الدنيا، واقوم رايح فجاه ابقى على بحر، تلاقي كل حاجه بتتسهل. لدرجه ان انا كذا مره انزل كذا دوله الاقيهم حاجزين لي فندق جنب البحر. فاللي انا اقصده ان هتلاقي التسهيل بدا يحصل، النتائج من بره بدات تبقى نسخه من اللي انت بتشوفه جوه كتير.